رافائيل، عندك رسالة من مين؟ من عند الماما. لا، واقراها بصوت عالي. يلا بوسنا. يا انا رسمها، انا رسمها. طب روقي روقي بدورة. رافائيل يا روح الماما، راح اقول لك كلمة على السريع، روقي شوي. انتبه على حالك من البرد، كل منيح، نام منيح، ما تصرخ، ما شو؟ ما تعصب، ما تعصب، اعمل vocalise، vocalise، ما تغني من مناخيرك، من مناخيرك. يلا ماما كمان شوي وبتوصل للهدف، ركز يا عمري، كل العالم بتموت فيك، أنا بشوف حالي فيك وبأخلاقك العالية يا أمي، بحبك أجرسة. Wow، تحية لطنط جريس، تحية لطنط جريس. قالت لي هي ما تصرخ، قالت لي هي ما تصرخ وأنا ما صرخت. ما بتغني من مناخيرك. Love you. بعرف ارسم. ايه؟ ما ترسم. بالصف رسم هيدي اياه. انت صغير؟ ايه من هون العود تفتح. طنط جريس ليه ما بعتي لي انا رسالة؟ قولها لحنان غنت كثير حلو وشعراتها كثير حلوين. زيادة انت.